السلام عليكم يا البنات، ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيات. اليوم لولادي وبناتي وحتى قراناتي في عمري كبير وصغير جبت لكم هذه الوصفه اللي مليحه للسعله ولا نقولوا حنا الكحه، وديروا دواء وما ريحتوش، ديروا سيرو ما ريحتوش. هذه الوصفه خطيره وانا مجربتها مده 30 عام، كنت نديرها لوليداتي وكانوا يريحوا. دوك راني نديرها حتى لولاد ولادي. واش تنقولكم ديروها وادعوا لي بالخير. واللي راه يتفرج في هذا الفيديو ما تنساش دير لميمتك جام، تشتركوا في القناه باه تكبر. وقدام لا نبداو الفيديو نصلوا ونسلموا على سيد الخلق محمد عليه الصلاه والسلام. والمقادير لهذا الوصفه نقولكم كل بيت فيها هذا المقادير، اكيد كل بيت في هذا المقادير، بغا غني بغا فقير. عندي حبه تاع بصل، وعندي شويه تاع سكر، عندي شويه سكر ما فيها لا مقادير لا والو. ديري عينك هي ميزانك. لكن نقوا البصل تاعنا. بعد اللي نقيت البصله تاعي كيما راكي تشاهدي نقطعها على زوج ونقطعها كيما ديري سلطه ساهله ماهله وتوجديها في رقشه العين، وان شاء الله هي شافي كل مريض. نقطعها على هذه الطريقه كيما راكي تشاهدي. وندير كميه تاع السكر كيما راكي تشاهدي، ندير عليه شويه سكر. نغطيه ونخليه حتى ليطلق الماء تاعه. والاستعمال تاعه اللي ديريه كيما نقولوا هذه حبه البصل راكي درتيها اليوم، كي تصوبيها طالقه الماء تاعها شربي لولادك ولا بنتك ولا حتى انتي. ومن بعد كي يبقى غير بصل وحده زيدي عليه شويه تاع سكر، وعاودي ثاني كي يطلق الماء تاعه ثاني شربي. ما عندهاش هو وين تشربي ولا كل 4 سوايع ولا 5 وتشوفيه طالق الماء شربي ولدك ولا بنتك ولا حتى انتي. وغدوه من ذاك ثاني بدلي حبه بصل وديري كيما درت دروك، وان شاء الله ربي يشافي كل مريض. وهذه هي الوصفه وان شاء الله تعجبكم، وتراسلوني في التعليقات وتقولوا لي واش رايكم. لو كي يطلق الماء نوريه لكم كيفاه يطلق من على كل خضره ضربي طلع للغرفيه حتى تصوبي الماء تاع البصل. ايا عرفي بلي البصل راه وجد لك، شربي وليداتك وبالشفاء عليك. هذا هو البصل بعد اللي يطلق الماء. وصفه صحيه 100% ومليحه حتى اللي مريض من صدره جبر الله صدره كما راكي تشاهدي. وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه، وتراسلوني في التعليقات وتقولوا لي كلمه زينه كيما نتوما زينات، ونعرفكم ما تبخلوش عليا وديروا لي جام. وكانت والشافي هو الله. هذا الوصفه احنا نديروها وربي هو اللي يشافي المريض، والله يشافي كل مريض. وان شاء الله عجبكم هذا الفيديو. جدة امين كانت معاكم تبغيكم وتموت عليكم، وشكرا.